ان شاء الله نهيرين ولا ثلاثة ويرجع خير من قبل. انا مانيش فاهمه شنو اللي صار بالضبط دكتور. فيروس قاعد يدور في البلاد. oui، ما نجموش نعرفوا الفيروس هذا منين جاي. من اللحم، تلقاها كلا شي حاجة فاسده. اما تهنى، ال vaccin موجود عندنا، وبزهرك انت ال clinique بتاعنا هو الوحيد اللي عنده ال vaccin هذه. وقداه يسوى ال vaccin هذا؟ 2,5 ملايين. 2,5 ملايين؟ مادام ماك تعرف، النوعية من ال vaccin هذا غالية برشا، وزيد راجلك عنده زهر، لو كان فات 24 ساعة كان يمشي فيها. سامحني. تفضل. oui، وين خلطت؟ شنو لقاو كيف جا؟ لقاو شيء غادي؟ باهي اسمعني، امشي ال abattoir بتاع ريانا ومن بعد تعدي لي. لا لا لا، اجاني ال parking. مدام، ماذا بيك من غير اسمي عايشك. ميرسي، بارك الله فيك. تفضل مدام. صاحبي، شد هناك بعظمتك، تزرق في مواد مخدرة في اللحم، وانا اللي يمس اللحم كأنه مسني. أنا الصباب ما على يدي. مانيش عطشان. مش باش تشرب؟ صب لي الماء على يديا. صب لها الماء على يديها. ماك صباب ما على يدين ولا لا؟ اسمع يا شو اسمك؟ اسماعيل. اسماعيل بن اسماعيل بن محجوب. يا سي اسماعيل بن محجوب، هيئتك مش بتاع واحد يقص في اللحم ولا يربي في اربع بقرات. تبارك الله عليك، منقالة مضخمة وماريول فيرساتشي. من أين لك هذا؟ cadeau. un cadeau de la nature. مالا انت تسمم في اللحوم وفما شكون يزقق فيك اوراق خضر. كاش. بحيل. مش ما تخلي حتى trace. اسمع، شكون اللي وراك؟ ثم حتى حد وراي. مالا شكون اللي قدامك؟ شركة بسمة للحوم ومشتقاتها. ثم طبيب يخدم في clinique الحالة. شكونه؟ شو اسمه؟ تكلم ما تخافش. الطبيب طلب مني باش نزرق الحيوانات ونحط جل للحم، ووعدني حتى حد ما باش يموت. juste حب يدور الزيرو وقال لي هو عنده l'antidote. وشنو هي l'antidote هذا؟ مضاد حيوي. شد، اكتب لنا اسم الطبيب. شو اسمه الطبيب؟ سليم بن اسماعيل. جاب برا جيبه وهز معاك لالا البيع، وهذا تطلع بيه انا. لالا البيع هاي. انا قلت لي الحم ومشتقاته. هاي يا جماعة، ردوا بالنا، الجرثومة قاعدة تدور، حاولوا ما تقربوش المرضى. تنعنقوهم المرضى عم رشيد. اللهم كي تمرض بيا. ما سلمش انت. ما نسلمش. السلام عليكم. الله يعينك بنتي. عايشك. بالله الدكتور سليم بن اسماعيل. troisième à gauche، فما حاجة؟ لا ما فما كان الخير ان شاء الله. OK. باش تعمل يا رجب؟ هرق مع عم رشيد. شنو هي هرق؟ هرق، بارك الله فيك. يلا بيا رجب، troisième à gauche. باب الثالث على اليمين. ها؟ يلا. عمار، اجا معايا المدير انت اجا. هاي هاي. عرسة؟ لا. عمار عمار عمار. ايش نقول؟ الوقت ايش فيها معرسة مو لاباس؟ يا اخي نسيت اللي انت معرس؟ ايش بيك عم رشيد؟ مش على خاطرك نسيبي كل ما تراني مع طفلة تقول لي معرس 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 معرس. وانت مو لاباس نهار كله تتلالك. نسيت اللي مرتك ثقيلة؟ شنو هي؟ شكون؟ الرجب. ها؟ رجب يا اخي نسيت قبيلك فاش يتكلم على الهرق من الراجل. امشي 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 يا ودي من هون، تشبيك الزربوط. ربي يقوي يساعدك بنيتي. عايشك. يظهر لي فيه شم ريحتنا قطع. اش تعمل؟ لو في des indices تربطوا directement بالقضية. الناس هذوما ما يخليوش trace. ينوقز تليفون رجب. نهزه. هز. في يدك 24 ساعة. شنو 24 ساعة؟ التليفون اللي هزيته فيه فيروس، 24 ساعة وتموت. عندك حل واحد، تخليني نخرج من تونس نقول لكم ال vaccin وين. خمم مليح.